يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيب يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيب يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيب يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيب يا محمد.